بخصوص ايوه ايوه هذا موديل استشارة، يعني في حالة الطوارئ إذا واحد فني شغال دخل في عينه قطرة دم ولا شيء خطرة يروح يفتحها هذه يعني يطلع الماء من هنا. ايوه يفتح ولا في ايوه في حالة حرق ولا شيء يفتح اللي فوق، وفي حالة طارئة بدها حاجة سريعة هذه موجودة يحطها في العين وينزلها غسيل العيون. نجي هنا نبدأ باستلام العينات. بعد ما يستقبل العينات هنا يجيبوا العينة هنا وهنا يتم إدخالها في الكمبيوتر. كل الخطوات هذه يبان في الاستقبال ان عينه وصلت عندهم. يعني اول شيء العينه تم تسجيلها، ثاني شيء راح اللي يسحب الدم. هذا سحب الدم يبان في الكمبيوتر كل الخطوات، يعني التراكيب شغال. وبعد ما يوصل العينه عندهم اول ما يستلمها يدخلها في الكمبيوتر. معناته ان العينه وصلت من الاستقبال الى داخل المختبر لكن ما تم اجراءها. بعد ما يتم ادخال العينات هذه اذا كان محتاج الى فصل العينات سنترفيكيشن تحطه في الجهاز، اللي ما تحتاج على طول يدخلونها داخل. عندك هنا الاستمارات الفحوصات تبقى كلها هنا. الاجهزه الثانيه هنا تشبيه عندي فحوصات كلها نظام مرتبط مع الالكترونيا. يعني بدل ما يتم ادخال الفحوصات من الاستقبال تظهر عندهم شو الفحوصات اللي دخلوها في الجهاز، وانت تحط العينه والجهاز يبدا ياخذ العينه وتبدا الفحوصات فيها. ايوه وكل انواع الاجهزه هذه موجوده. هذه حق النفس، يعني حق ايش يسمونه فحص النفس. صاحب النفض ايوه هذا عنده ربوع عنده شيء كذا ولا شيء. ايوه او يسمونه بهليكوباكتر، يسمونه بالعربي. سكرت هاي اوكي. هل الجهاز هذا لقياس كريات الدم الحمر والبيض وكل السي بي سي يسمونه كومبليت بلاد اكزام. ايوه يعني كومبليت بلاد كاونتنج، هذا سي بي سي للفحوصات اللي يسمونها بالعربي دمويات. لانه نفس الشيء نظام العينات تدخل هناك والفحوصات تم ادخالها من الاستقبال وعلى طول هنا تدخل وتحط العينات وتدخل تلقائيا داخل. تلقائيا. ايوه بدل ما تحط العينه من الستارت تدخل. وعندنا هنا نظام تغذيه الماء. هذا الاجهزه كلها هذه يعطيك دي اينايزر واتر، يعني ماي بدون ايونات، يعني ماي ما فيها شحنات. لكن هذا الفلتر عادي، لكن هالفلترات هذه تشيل الشحنات الكهربائيه من الماء، لان الشحنات الكهربائيه في الماء تاثر بالانتصار. الماء يدخل بدون ما يكون شحنات كهربائيه بالجهاز هذا. الجهاز اللي خلص E60 هو هذا الجهاز ضخم. هذا فيها اجهزتين، جهازين فيها، جهاز الكيمستري عادي وجهاز الهرمونات والدرس كله، يعني كل فحوصات الهرمون والدرس هي فحوصات الادويه اللي يعطون ادويه للمريض يشوفونها، هاي كلها موجوده في الجهاز. فالعينات تدخل داخل كلها اوتوماتيك نفس الشيء، ادخال النتائج من الاستقبال ومن هنا اهم شيء شغل الفني انه كل يوم الصبح يعمل لها كاليبريشن، ضبط الجهاز ويمشي يعمل لها تسمى الانترنال كواليتي كنترول، هذا اللي يكون يوميا. هذا هو المنتج ديلي مينتنس، هذه الحاجات اللي نخليه قبل ما يمشي العينات يتاكد من هذه. زين وبعدها وفي عندنا اللي مثل ما شرحت في الفيديو ان عندنا الاكسترنال كواليتي كنترول، وهذا يكون العينات جايه من خارج الدوله نعمل فحوصات ونرسل لهم النتائج، فهم يحددون لنا احنا وين وضعنا في المختبرات العالميه. تمام. وهذا الجهاز مرتبط بالكمبيوتر. كلها انا يفتح لك اي شيء. وهذا استبلايزر، هذا اللي ينظم الكهرباء للجهاز، اذا في الكهرباء زادت ولا نقصت هو اللي يتحكم في الكنترول. ايوه تمام. وعندك حتى اللي عندنا ذكر. ايوه هذا الجهاز يدخل عينات تتم هنا، تدخل عينه من هنا وتبدا تاخذ مجراها. ما شاء الله كبير جدا. هذا جهاز كبير ومن الاجهزه المعروفه عالميا، هي شركه هيتاشي. وعزكم الله حتى الزبالات عندنا لابد تكون الزبالات هذه مفرزه، الزبالات هذه عاديه يسمونها نفايات عامه دومستيك ويست، هذا لازم تحط فيها اوراق ما اوراق، لكن اي شيء فيها دم فيها شغله ملوثه تحطها هنا، لان هذه كلها تروح في حاويات خاصه لخارج الدوله خارج المختبر ويتم اتلافها عن طريق
عن طريق شركات خاصه يتم اتلافها. معنا في عقود معنا بالشركات هذه. اوكي. ايوه. لو جينا على هذا هنا هذه العلبه مهمه جدا في الصوره هذه ولو فتحناها بايو هازارد سبيكينج. اوكي. ايوه هذه ايوه في حاله ان عينه دم طاحت تحت وكيف يتعاملوا معها؟ يطلعون الماده هذه يحاصرون الكليه ينظفونها بالماده ويجيبها هي عشان ما تنتشر. فهذه يعني مسؤوليه اجباريه من الحكومه. بعض الايام يعني اذا طاحت العينه ولا شيء كيف يتعاملوا معها هذه. وهذه لها تواريخ الانتهاء وكل شيء موجود داخل عده كامله. عندنا شوف هذه كلها تاريخ انتهاء. وفي حاله تحط البودرة تحت وتشيل العينة كل عدة كاملة موجودة. في حالة إن صار أي سقوط عينة دم عشان ما يصير ينتشر الدم في كل مكان. وهذه كلها حاجات لتنظيف في أي حالة سقوط الدم ولا أي شيء مواد طبية اللي مؤثرة أو تكون معدية. عندك الأجهزة هذه اللي معانا شهادات هذا كان قبل هذا هذا اللي يمكن شهادات التريننج ولا التدريب. هذا الجهاز عندنا لما يشتغلون فيها روايح ولا شيء يعني ان شاء الله الجهاز اللي يشفط الهواء فانت ما تشم روايح يشتغل هذا في البول ولا البراز تحط العين تشتغل والجهاز يشفط في فلتر فوق ويعني كل ريحه بتروح بالفلتر بحيث انك انت الشخص اللي يشتغل ما يشم الريحه هذه. ايوه. ولا يصير له عدوى من خلال البول. وهنا قسم الباراسيتولوجي والسيرولوجي يسمونها بالطفيليات والامصار. فعندك ميكروسكوب موجود وسنترفيوج يعني الطرد المركزي وكلها مرتبطه. هذه الجهاز هذا ذكر الله لقراءه فحوصات البول. يعني عندك الشريحة موجودة ممكن راوي شوف هالشريحة هذه موجهة واحدة هذه واحدة هذه يغطسونها يعطيكونها في البول ويدخلونها في المكان هذا ويبدأ يقرأ يطلع لك النتيجة اهو النتائج كلها تطلع النتيجة برنت اوت عنده هنا. ايوه تمام. هذا اسمه بايبت. هذه إلها ايش اسمه؟ بايبت. ايوه تاخذ منها عينه دم وهذه لازم تسوي لها ضبط عن طريق شركات معينه كل سنه توديه تاخذ عليها ضبط وتاخذ منه شهاده اساس انه هذا مضبوط من ناحيه الجوده ما ياخذ كميه زياده ولا كميه اقل لان اذا اخذ كميه اقل تكون في فرق في النتائج ولو اخذ كميه اكثر تكون نتائج مختلفه. فهذا لابد ان تكون عندك شهاده ان هذا يعني عندك شهاده جوده الجهاز. فمعظم الشغلات اللي عندنا هنا لابد تكون مرخصه من ناحيه طبيه وعندك عده قطع موجوده منها كل واحده الى حجم معين في منها 200 ملي 30 ملي يعني تبدا من 5 ملي مايكرون من 5 مايكرون الى 1000 يعني 1 سنتيمتر يعني تبدا من 5 مايكرون يعني 5 من 1000 يعني تظل كميه قليله جدا هذه. هذا اللي تعقيم الايادي لو واحد يمسك اي حاجه ولا شيء يبدا يعقم يمكن شكل فاضي هذا يمكن في مكان ثاني. هذا في عندنا بعدين المختبر كله مراقب بنظام الكاميرات. كل الكاميرات هذه موصله عند الظهر فهو يشوف الشغل. وفي حالات كثيره احنا يعني استفدنا من الكاميرات بحيث انها كانت عينه ضايعه. فالمريض يقول انا اعطيت العينه والفني يقول انا ما استلمت العينه. جينا رجعنا للكمبيوتر الكاميرات لقينا الفني بالغلط رماها في الزباله ما انتبه لها مع العينات الخالصه رماها في الزباله ما انتبه لها. فطلعنا له العينه قلنا تعال عينتك موجوده هنا يعني الكاميرا هذه. ايوه. والغرفه هذه مراقبه عن طريق درجه الحراره لابد تكون درجه حراره معينه وعندك انت واحد هنا تمبريتشر لازم يكون يعني تحت مراقبه حد الحراره هنا عندك. ايوه. والثلاجات كلها موجوده حتى في المستشفى اللي اشتغلت هناك كان عندهم نظام كل الثلاجات مرتبطه بالكمبيوتر. ايوه. فاي ثلاجه مفتوحه لمده ربع ساعه يعطيك اشاره في الموبايل ان الثلاجه الفلانيه مفتوحه وروحوا سكروها او انه راح عليه كهرباء عند الحراره ارتفعت
ففي أنظمة كثيرة، لكن هنا كمختبر صغير ما محتاج إلى نظام كبير هذا. يعني البرنامج كله مرتبطة، كل موضوع يعني من جنسه.